ادخل جوه الجامعه. يا عم رايح فين؟ احنا هنشيب ده وبعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع مين؟ يا عم هو جنبك يا عم ادخل يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل. لا ما ادخل يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم. انت تشتري بقى اشرب تشتري بقى اعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم. الله يغفر جميعا. يا عم ولا بيتكم ولا شاشه. جمالك انت ولا الشيخ هيقول هننفذوه يا عم ولا اي. لا انا اعمل قاعد اعملها عادي صوت يا عم قدامي على راسك. جمالك انت ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى. تعالى بس كف باب ايدك 3 مرات. لا ايدك 3 مرات. 3 مرات. بعد كده ممكن 3 مرات. مضمضه. الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحته سجاير كان يضرب بالسيجاره. ليه يقف يبعد عن جهره؟ لا صح. لا صح يا شيخ. ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا بقول فتره. يا عم مش كده يا عم. لا اكيد ملوش سؤال. قوم يا عم من نومك بالنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير